يدخل الحمام. أقول لك وين استوى؟ حاجة دبدوب بتاع ممكن نشيل الدبدوب نخبيه في الجلاية أو في البتاع. يلا الشر وحش يا جدع. هقول لك المقلب ده احنا عايزين نخبي الجدار ده بتاع أنيس. لا لا سيبيه. لا بتاع أنيس نخبيه. بصي احنا ممكن نعمل ايه؟ الدبدوب ده نطلعه عند عباس على السرير بتاعه، والحاجة الحاجة من عند سهيلة نحطها عند مين؟ خبيت الجدار بتاع أنيس عند سهيلة، يعني ده عند عباس والتاني عند سهيلة. يلا توكلنا على الله. يبقى كده مقلب لسهيلة وعباس. استنى ما اطلع اجيب حاجة من عند سهيلة. يعني بعشق المقالب يا جدع، بعشق فيه والله العظيم، بعشق المقالب والله العظيم. بحبكم. انا بحب اصحابي. انا هموت صحابي. سهيلة يا لهوي يا لهوي على اللي انا بعمله في الناس يا جدعان. يعني سهيلة ما تتوقعش اصلا ان احنا نحط لها الحاجة هنا. لا مش ده. حنان بقى، حنان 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 كده يعني. هات الورد بتاع شنطتي، بتحب الورد ده؟ ده؟ اه هات الورد بسرعة. مينيونز يلا. بتحب الورد ده؟ اقول لك نحطه فين؟ احنا كده خلصنا شنطة. بصي الورد بقى محطوط فين؟ بصي ركزي بقى. شوفي هنقول لهم دوروا على حاجتكم بقى. اه انيس مستنيين. بص هنبص على اي حاجه، بس عايزين نبقى فاكرين ان احنا حاطين الحاجات دي فين علشان احنا ممكن نتوه، فاهم؟ لا حاجات باينه فاهم، ما خدناش حاجات كتير. خبينا الصور والمخد بتاع علي خدتها، ومروان حطينا له الجيلي، ومروان حطينا له ملح في الجيلي. ومين تاني؟ رافائيل بقى. ايهاب حطينا له الجيتار بتاعه، رافائيل الكوتش بتاعه بيحبه، بحسه اه بيحبه. بس انا ده همسكه ازاي؟ بص عند عباس كان واحد نايم. علي بينام هنا صح؟ اه. بص احنا ممكن نجيب الكوتش بتاع رافائيل ونحطه تحت السرير بتاعه، فاهمه؟ ماشي. دي بتاعت مين؟ حاجات شنطتي ده. دي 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 ده سرير مين؟ موبايل صح؟ ده سرير لا ده سرير موبايل. وده؟ ده مش سرير حد. حلو، يبقى ناخد المخده دي. هي مش هتلاقي مخدات بقى. فين بتاع فاتن؟ فين بتاع سكينه؟ ده فاتن؟ لا. فين بتاع فاتن؟ وفين ده بتاع فاتن. امسك يا فضل. بس انا عاوز انزل دي على الارض بس خالص. بس المخدات لازمتها ايه؟ عشان انا شرير بصراحه. خلاص بقى، مين اللي هيشيل ده؟ انت اللي هتيجي تشيلهم تاني. انا مالي. فين بتاع فاتن؟ فين بتاع فين بتاع فين ده بتاع سكينه صح؟ يعني هي مش هتلاقي مخده تنام عليها، ودي دي دي لوحدها حاجه رخمه اصلا. انا مش هكون رخم قوي، انا هحطها لها فوق. اوكي. اوكي؟ بس هي مش هتشوفها يعني. بس انت ما تقوليلهاش. باينة يا عادي. اوكي. باينة؟ باينة من عندك؟ لا. قشطة. بس المخدة باينة. مش مشكلة. هي كده كده أصلاً محدش هيبص فوق. كده مين؟